السلام عليكم الجماعه، الله يرحم الوالدين. جيت لهذا البرنامج ديال محتلون باش نقلب على الشيء اللي باع عزيز اللي باع خنشوش، تنقلب عليه ما بانش. هو الوالد ديالي دابا وكان المسؤول عليا، ولكن ما بقاش يبان من نهار جات الهزة الارضيه، ما بقاش يبان من نهار الجمعه، ما بقاش يبان. قالوا لنا شي واحد يبان في المدينة ديال دوزيم، قال لهم راه تاثر جزيلا وباننا راه حنا تنديروا واحد البرنامج تفعيلي في اطار كذا، صافي ما بقاش يبان. الله يرحم الوالدين، ها النمرة 000، اللي لقاه ولا شي حاجة يقول ليه يغبرو، اللي لقاه يقول له راه قدينا الغرض، قول له راه داك الشيء قدينا الغرض بداك الشيء اللي قسم الله راه صافي، قول له غير الله يهنيه. قلبنا عليه في الوقيته الحزه ما لقيناه شيء، قول له صافي ما بقاش يجي عندي انا، صافي ما بقيتش باغية، صافي انا دبرت على شي الخدمة هنايا ودبرت على شي الكواش وشي حاجة. المهم راه قضيت الغرض، اللي لقى لبا عزيز باخ نشوش يقول له صافي سمح لنا.